هذاك اللي كيقول انا ما عندي باش نعقد يمشي يخدم على راسو، تيتسنى الدولة تعطيك الدعم. انت اش بغات تعطيك الدوله؟ تسير تخدم على راسك. ها احنا غنمشيو نخدموا. انت كي صبحتي اليوم؟ راقد وتبيت راقد الحق العيد غالي عليا. تسير تخدم على راسك. انت سير قول سير دس الحولي تاع العام الجاي. العيد كاين ان شاء الله ويكون بخير. اخوان، السلام عليكم. كيف دايرين مع رمضان؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. حاولوا توصلوه لواحد 1000 like وشي 500 commentaire، ودوزي عندي الانستغرام، راه كنديروا شي حاجة في نيبان روتيني. المهم ما تنساوش abonner وتفعيل الجرس باش يوصلك ديما جديد. وعلى بركة الله نبداو الحلقة. واحد الضيف نقولوا له الف مرحبا بك. السلام عليكم، اشنو دير معنا ال réaction اليوم؟ نعم. فيديو جديد؟ نعم. ديال عيد الاضحى. آه. عاش الملك، حيدنا العيد ونشط ليا الفقراء والمساكين. يلا نشوفوا الفيديو شنو فيه. البوشير ها والغلم اللي شريتيها ها وعلفتيها وباش في العيد تبيعها العيد ما كاينش وانت تخورتي فيها. انت عيش الشلاقه الشلاقه. تبارك الله عليك، هذا مليح. يا مليون و40، مليون و40. يا فريد، شحال موجد لينا السي فريد هذا العام هذا ديال الحولي ديال العيد ان شاء الله؟ 700 ان شاء الله باذن الله. 700 حولي فيها. في طريق انا تفهم تعلم وشي هذا العام دخلوا العسكر فريد ضرب معايا فيهم 50 درهم. سي فريد، هل انت في الاستماع؟ سي فريد، تفوت غير الصحة يتربى في عزك سي فريد. بابا ولو 701، العام الجاي ان شاء الله. سي فريد، بغيت غير نشوف فريد دابا، شي اخبار على فريد؟ سمعت كيف يخبل الليل القلبة ويرجع ينعس. هي فريد دابا. العيد كاين ان شاء الله ويكون بخير. وهالعام الا ما داونيش البرشيد وعمري غادي نتسطى. انا هالعام ما كاينش اللي يسوقرني وما كاينش اللي كيدني، وقد الولد خويا مقابلني الهوته الهوته، وانا تانا مقابلو. هالعام ندير الفيرما، هالعام الا شاط لك على العقل راني بخير وعلى خير. هالعام هذا وهالعام اسيدي انا غندير هكا الروسه ديال البابوش وغنقلب الحرفة. رجع بالله، رجع بالله، رجع. كون هاد بعدك سيدنا ابراهيم ذبح هذاك عيسى، كنت حنا ذبحنا بعضياتنا، والله العظيم والله. العيد كاين ان شاء الله ويكون بخير. عندك خير فيها، حيا الله فيك. مالك مالك السلام. قال لك يا دابا حاضر نقول جا. وانت كيفاش ال plan؟ انت شتك شاري 100. صحابي، غنمشي نلوح راسي في البير. علاش علاش علاش؟ انا خوتي داخل في 20 مليون. هذه وقت شريتها؟ هذه مع شريتها؟ مع شريتها؟ شريتها مع فئة العاصر. يلا شريتها، وكون سمعت هذا الخبر كنتي غتشري ولا لا؟ فين غتشريها؟ غتشري ما تا حاجة. حصلتي دابا؟ دابا راه نعرف واش غندير. جايب جوج بيكوبات. والدرجات وحده راجع حط الضغط. ثالثه. راه ثلاثة بيكوبات اللي شرينا. انت كترزق الله في هادشي. راه انا والدراري الصغار الشيخ. مشروقين على عين الله، كنحلقوا تنجيبوا جليبه تنبيعوا على 50 درهم الراس. دابا غادي يمشي حب وتبد. دابا اش غدير انت؟ غتبقى تبيع وتشري؟ مسلفينا من عند الناس. او مسلفين الفلوس. قول والله. والله تنسلف 10 مليون من عند الناس. نير. هاكا دابا كل منين غنرد ليه؟ انا ما نتقاو بالبزنس، هما اللي يديروا لاباس وحنا نبقاو نجيبوا لهم فلوس. جيب الفلوس تدير ايفون، سوق امك شاريه لي اختك، وانت شاري ايفون بمليون، وانت امك وانت يجي من لا بعد سيدي قفط، صبر الله يرحم الوالدين، من سوق الغيس دخلتي المحمدية بنت الكلاب السبردينه ب 100 درهم، تا شاد 100 خروف حاطه في مكازا وجيب براد من 1944 ضرب طاكوس، مال ضرب بيتزا، عيش كل ماكلتك كيديهم لك الشيخات. ماشي كلشي ما تبعت. اغلبية ديالهم بزنازه. كنهضرش على الكساب ود العسل ود الزيت، الناس فوقها وطلبه. الجلابه ديال الكسابه والله تتباس. كنهضر على البزناز اللي داخل domaine ماشي domaine و. شكون هو التقاب والنقاب؟ شكون هو القتال؟ شكون هو القتال؟ كنهضر على الشناق في اي ميدان. الله ياخذ فيك الحق، حرمتينا من هذه الفرحه، الله يحرمك من الفرحة في الدنيا والاخره. ستة الحواله الخوت تباعوا لهم في سوق خميس العطاويه ب 140 الف ريال، قسما بالله 5200 درهم، واو واو. شحال؟ 10000. والله تا ندوز مو 7000، ندوز مع شي شويه، حق الله. كيلعبوا. شوفوا الدراري ما كيخلعهم حتى واحد. يلا يلا، ودابا هذا وراكم جهلتوا. مقصرين الماراطون. سبحان الله العظيم. راه الحاولي خصو يتباع لك ب 7000 درهم، تينا اللي شاري الايفون بمليون ونص. هاي الايفون بمليون ونص والحولي غيبقى عندك ويتربى بعزك. اش غنقول لك؟ راه لا حول ولا قوة الا بالله، فهمتي اخويا؟ ما فهمتيش. 10 ايام وحنا كنوكلوه بالخدام، ناعس معاه، جالس معاه، فياق معاه، بحال اللي كنربوا الدراري. ومازال غدي معاك المدرسة والحمام وغيكبر يبقى هو يخدم عليك. نقولوا فيه جملين بحال التليفون هذا، الايفون هذا. الحق الايفون كيصور وكيهضر وكيصوني، كيفاش غير كيبعبع، عاش الملك. ام الكسيبه، الله يجعل البركه. هذا صافي تا هو. ما بقى صافي، دابا غادا تخرج كلها تمشي لعند الجزار، ما بقاش كساب، ما يزيدش يكسب، صافي، الله يجعل البركة والحمد لله، الله ينصر سيدنا. الله ينصر سيدنا. عندنا قريب على 100 حولين. راكم كنتو جايزرين الناس، الله ينصر سيدنا. خسارة نقولوا عندنا كنا نشدوا 40 مليون، نشدوا 15 مليون هنا، خسارة النص بالنص واكثر من النص. وعاد الماكله، ودابا الماكلة راه ما كاينش، البالار دايرة 50 درهم، 55 درهم. شحال الثمن؟ شحال؟ كلها 50، 2500 درهم الاخوان، 50000. 2500، تبارك الله. يرحم الوالدين. ما شاء الله، الشراء راجع على الخوت، تبارك الله. دابا طايح فيه النص، دابا طايح فيه النص دابا. انا الخوت الخروب ديال مسكين هو كان ضارب حساب، قال لي هذا العام غنبيع الخربان ونمشي للطاليان، هذا العام غنولد تمشي للحبس نيشان، ما عندك ما دير في الطاليان، انت غتبقى هنا. الغنم الناس راه مني كانت الاحصاء كيجي المقدم هو كيخرج الغنم من عندو وكيديها عند جارو، تيمشي المقدم. علاش؟ قال لك المؤشر غيطلع، شاد 10000 وهو عنده 100 نعجة مديكلاري بها 17. مني كيقول لي المقدم تاع الغنم ديالك فين هي؟ كيقول لي بعتها، وهي الغنم راه خازنه، الغنم راه كاينه. راه المؤشرات ال 10000 هي اللي خرجت على البشريه. ما حنا السوق رجع دابا، ماشي رجع، ما كاينش من يشري عندك بريال، لا شي تنقصت كل شيء. شي باش غدي هذا الغنم داير 6000 درهم، 7000 درهم. كاين الحولي اللي كنا ناويين بالعيد نبيعوهم مليون، كل شيء زعرق. شي هذاك اللي بالعيد ناوي تشد فيه مليون غتشد فيه 40000 ولا 30000. هذا العام هذا غنبيعوا لماتكم القرون ب 40000 القرون، الشيء الاخر من بعد نتاووا عليه، القرون ب 40000. يلا سير دابا ضرب داك الكرون بكرون ب 2000 درهم، بايع ليا الكرون ديال واحد القرن. يلا يلا، ودابا هذا وراكم جهلتوا. 66 الف باش داخل، عجل عجل، فرحان، الله يسهل عليك اخويا. 66 الف ريال باش 3300 درهم اخوتي باش دا خويا هذا، الله يسخر له. 66، هانتوما كما كتشوفوا 66 الف ريال. نصور مزيان تمام دا 66 باش دا اخويا، هانتوما 66 الف ريال. هاكا اخويا باش يتصور مزيان. 66 اخوتي باش تباع هذا، 66 الف ريال، حقيقة ماشي كذوب. ديك كسيبه اخويا، كسيبه، الله يسخر. الهميزه طحتي عليها، الهميزه، فرحان فرحان اخويا والله. الكبش اللي كان مثلا 5000 درهم شحال ولا؟ 2500 درهم، يعني طاح النص بالنص. لا، خاصو يطيح بالثلث ديالو، خاصو يطيح بالثلث ديالو. علاش؟ راه حيت كانوا محلفين على المواطن. هذا العام راه كانوا محلفين على المواطن. دخل الفيديوهات السابقة اللي كانت دايزه وشوف كاع جميع الفيديوهات، كتشوف واحد كيجي يشري 40 50 ب 90000، حمرة الراس، ثلاث ازرو، اكلموس، الحاجب، تاوشطات. هذه حمرة الراس كتشوف من المنطقة تما رخيصه، كيشريها ب 90000، 70000، 60000، قد هكا خروفه ب 60000. العيد كاين ان شاء الله ويكون بخير. الشناقه كاملين مشاو ضحية ديال هذا التصريح هذا. هذا هو تبيان العجل ديال بصح سخوط. كيجي مرة في العام. راه التليفون تبدلو، تقدر تبدلو مرة في العام 80000، تقدر تبدلو ب 80000. واش غنقول في الدجاج اللي كتاكلو يومي والحوت اللي كتاكلو يومي وزيت والخضر اليومية اللي معاك، اش غنقولوا فيها هاد الناس؟ هذا شوف، هاد الناس راه نقول لك واحد الكلمه، ريح، راه ماشي غنقول لك راه كاين الغلا في الحولي، ماشي ما كاين الغلا، وين راه الدولة هي المسؤولة المباشرة على هذا الشيء. لان كون بغات الحولي يكون رخيص دير النخاله 1200، 1400، ودير الشمندر ديري حتى هو واحد الثمن منخفض، وتجيب من برا وتحط لجان ديالها هي اللي يبيعوا، هي اللي قابلوا. واش مرجان كتعرفوا تقنوا كديروا كل حاجة الثمن ديالها في مرجان، وتنحاولوا يقولوا غيتباع ب 50000، ماشي كنجيبوا حنا ب 40000 حق كيبيعوا الشناقه 80. علاش غنعطيو الشناق نديروا حنا يبيعوا الرسوم؟ هادشي اخويا راه ماشي ما عندوش علاقة بخصاص في العيد وما عندوش علاقه. يعني اللي غنقول لك حسبي الله ونعم الوكيل. راه حنا شوف باش ما دايز راه غادي نعيشوا، راه الناس راه ما غاديش تموت وربي غيخلف كل شيء. وهذا الشيء انا اللي كنشوف ان هاد الشعائر الدينية ما عرفتش واخدين عليها ضغط اعلامي في قبل العيد وواحد والناس غاده في واحد الهول، وكيوصل راس العام كتلقاه كيف تيخسر ما عرفتش شنو، راس العام كيف تيخسر بزاف الفلوس، وعيد حب ما عرفتش. الله لا حول ولا قوة الا بالله. خويا خربقونا هاد الناس. اللي غنقول لك حسبي الله ونعم الوكيل، لان هما ماشي الهدف ديال المواطن، والله ما الهدف ديال المواطن. الدولة بعد غدا تسمع التراويح حيدوها وزيدوا زيدوا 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 زيدوا، الله يعاون. الله الفقراء والمساكين كاينه. راه الحمد لله، راه الرخاء راه نعمه، راه الله هو اللي تيعز، الله هو اللي تيدل. الله يجعل هذه البلاد رخاء سخاء ان شاء الله. الدراوش راهم غادي ياكلوا اللحم، والله الا تيشوفوا الناس بعينهم ما تياكلوش، المساكين ما تياكلوش اللحم، تيشوفوا عند الجزار تيقول لك غالي. زينة الفترة جات زينة هذه فيها الوجبة هذه، والله الا جات زينة بالله. الدراوش ياكلوا اللحم. اي السفر كاع يتسد. العيد كاين ان شاء الله ويكون بخير.